إذا حدا فكر إنه زمط من أستاذ أسامة رح يكون غلطان كتير. ناعم، شكلك قاسي والقطعة كبيرة بس الصوت ناعم. This is bad. It's very bad كثير singing عن جد. حتى ال performance هالمرة أنا I'm not with it يعني أبدا. بعدين لا لا مش هيك، بعدين لا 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 يا بده يكون شرس شرس مثله. Who's bad، حتى who's bad بيقولها بطريقة لدرجة فيها ايقاع وفيها كل شيء. شو بك؟ هيك شيء مريض؟ انا مجرب تمام. فاذا انتبهتوا كيف على كل شغله بدكم تنتبهوا. The world is out. بعدين كثير عم تعمل هيك، انتبه كل ما تمشي هيك كل وقت الجينز تبعك او ال trousers تبعك عم ضل يعمل هيك، بتعمله هيك، بدك خاصتي كل وقت لقطة هيك. اللفة مش منيحة. حاصلة ده عم تحط ايدك هون. You're singing bad. يعني ضايع تمام، شايف شو بتعمل هيك؟ وفي بقى اخر شيء شو؟ Who's bad؟ ما قلتها. مش هيك؟ I wanted to get off stage. That's how bad it was. You should not do that. You have to continue للاخر. Okay؟ وخلصت القطعة مش عارف شو بدك تعمل. اللي عمله ما حدا فيه يعمله. بعرف، I know that. Please، لانه ما حدا يدافع عن حدا. لا مش عم دافع، بس عم قول يعني بعرف، صدقوني ميرال بعرف لما بتعملي شيء منيح رح لك منيح، ولما بيعمل بدرية بتعمل شيء او نصيف او لا بس انا بعتقد انه كل واحد رح ياخذ حصته من المنيح، ما حدا انه عم يجي حدا ضد حدا. ها؟ تعال خليك شوي عايزك. بقى مش لازم كل واحد منكم هالعقلية هيك، ما هي فيها هيك، الحياة فيها خيبات وفيها انه ممكن انجح وممكن ما انجح. يا شباب بعدكم صغار، ما عملتوا شيء بحياتكم، بعد ما شفتوا one deception، ما عملتوا عمل وخسرتوا فيه. قديش انا بطلب منه من ال hyper يرجع لتحت ينزلها. هلا العكس تمام، you need power اكثر، الرقص تبعك مسم اكثر، هو ماشي هداك، حتى هو ماشي هيك تحسيه انه مش معقول ال groove تبعه ال rhythm، ما حدا عنده rhythm. Okay ما عم بحكي عن legend، عن ما حدا رح يوصل له لما He died and nobody's ever gonna do anything like him. Yeah, I know, I know. خلص انتهى. بس واحد من هالاشياء قديش عنده منها كان لازم يحط. هلا concerning singing, what do you want me to say? لا انا I know that he sang bad. All I'm saying is that you're allowed to do one mistake in your life and he's done it. Yeah, I know. In all primes he was so good, top of the good. Yeah, ما حدا مش حنعود هاي بشغله هيك، ما عم بحكي هيك. انا عم judging هال performance اللي قدامي شفتها. شو؟ Can I go get him? ايه please. Yes. خلص it happened. It has passed وفي prime ات جاي و you're gonna prove everybody wrong, okay? I'm panicked. I get it. It's not even that. It's like I sang a song for like one of my idols, and I didn't even kill it. بس انه هلا ما في شك، عم برجع بقول لكم اللي عم نحضره كان صعب القطعة وصعب لمين مغنيه عالية، لانه هي مغنيها عالي، فاذا انا بحتال ما بغني على العالي، بحتالها على بغنيها على تحت كانه صريخ وكلام. Please مشان الرب فيك تروح خلص. Listen, listen, he's waiting for us downstairs. Okay, I told him that I'm coming to get you. Take a deep breath in, out. اسمع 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 طلع. Everybody knows what Shukri is and everybody knows what you're capable of. You're allowed to do one mistake and you've done it. خلص. من هلا on, you got no excuse. Fine? But now don't tell me I did, I did. No, you're allowed to do it once. You were too good, too good since the minute you came here, okay? هو عالي كثير عم يغني ولا تحت. شلون لطيفة ختمت آخر شيء؟ لا بس هي لا لا بغير طريقة. بس أسامة كانت شو حلوة يعني كانت. لا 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 هيك أحلى. هيك تبرر محمد بشرفك خلص، أنا عم بحكي، أنا عم بحكي، أنا عم بحكي. وبعطينا ايش الصح وانتم استفيدوا منه. شو الحكي؟ أكيد أكيد أكيد. عم هي أحلى كانت تتغنى هيك. كلام حضرتك كله صح والله. أنا مش فيك تكب كلامك بسم، أنت تعملوا ريتم بهالشكل وما تطلق عم تغني على العالي. طب فينا ننزل seriously وخلص؟ يا خلص شش شش. سبق وشرحت لكم اللي بنشتغل معهم ماشي انتم قدام بياكلوا هن قساوة مختلفة تماما، بس انه عم بتشوفوا منيح، عم بتشوفوا قدامكم، عم تسمعوا بعضكم، مش كل واحد قاعد وحده عم بيقطع للثاني. That's nice. سمعت من شغلات من رحمة انه لقطت كم كلمة مزبوطة، عم تلقط كيف لازم الاشياء اللي تصير، وبدرية عم تعرف ومحمد عم بيعرف وكل حدا منكم عم بيلقط صار انه غلط شو هو هذا. بس برجع بطلب منكم عفوية بالشغل، عمول عفويتك بدك اياها. احلى لحظة كانت لما قربت بعفويه لقدام، بس شو شنجت حالك بايديك كل الوقت؟ هو قطعان همه عن جد، صار لي 5 ايام بحكي فيهم قبل ال prime، مش عارف شو بعمل فيهم. احلى واحد من كل عالمك، اخر شيء تستعمل ايدك لما عندك شغله تقولها. Really punch this. No, here. لا لا. Okay, خلص خلص خلص. Show me, show me, show me your hands. Show me your hands. It's fine, it's fine. Show me your hands. I want to see them. I want to see them. It's fine, it's fine. خلاص. It's fine. Nothing's going on. That's not, it's fine. طيب يلا please. I just please خلص. بديش هالقد على زعله لهالقد قتال هالقد. كل حدا بيزعل. ما بدش هالقد، ما بدها هالقد، let it go، ثقبت prime مش منيح، شو بيصير؟ مش هالقد الدنيا هيك. نصيف مرة عليه prime، شو بدكم تحكوا يا عمي؟ prime اللي عمره هذاك. prime عمره كنت، وانا اللي قبله، انا كنت اللي قبله. شو رح لا اعطي ملاحظات للكل. نصيف جلست احسن وانبسطت انك تحركت باشياء، هلا اعطيتك ملاحظات على هاي مش حلوة كل الوقت، فات من اول لاخرها راح على بيته نزل على هيك راح ياكل، فات على الحمى عم فرش اسنانه، غيرها هيك. تعال تعال. Don't patronize me. I did not. Don't patronize. لحظة لحظة لحظة، ما بدها هالقد، لا تشجيع ولا شيء، محمود you have to face reality، ومش غلط، بتصير معك وبتصير مع الكل، okay؟ وما بدهاش هالقد زعل، شفت حالك انت كنت satisfied من هالشغلة؟ ايه؟ okay. و that's not انه مثل بيقولوا حجه لحتى تحمق. صارت مع نصيف باحسن prime بيحب يغني فيه. out of tune كل الوقت، انت عم تجرب شغلات صعبة، هو كان موال بايده يعني بيعرفه. في فرق.